بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. سبحان الله. الله أكبر. حياكم الله شيخ. حياك الله. ارفع صوت شوي. थोड़ा साउंड का सिस्टम बढ़ाएं, वॉइस बढ़ाएं थोड़ी. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الله سبحان الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. سبحان الله. سبحان سبحان. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. الله أكبر. وكان الإنسان عجولا. بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. الله أكبر. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. नारा तकबीर, नारा रिसालत, फैजान कुरान, फैजान कुरान। आप
थोड़ी देर के लिए बैठे हैं तो शेख का तो सारा दिन ही कुरान पढ़ते पढ़ते माशाल्लाह ये बहुत कम यानी कि आराम मिलता है, ज्यादा सफर में ट्रैवल है और पढ़ना है। अल्लाह अकबर। وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ويبشر المؤمنين الذين وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة
وجعلنا الليل فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. ونخرج اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ونخرج اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله أكبر. بسم فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إنه كان توابا. ورأيت الناس
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد رب إنهن أضللن كثيرا من فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
ربنا إني أسكنت من ذريتي ربنا إني أسكنت من ذريتي أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي
الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى والذي أخرج إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى لا
والعاديات ضبحا فالموريات قدحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا سبحان الله. والعاديات فوسطن به إن الإنسان لربه لكنود بارك الله. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا سبحان الله. والعاديات ضبحا قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله